Bon, Zulflaouen, un livre algérien, Liamnou, l'Algérie, c'est une terre amazigh, bien sûr. Zulflaouen d'Amqura. Bon, كي الزيتوطيين كيطبونين ديكاج دو لا تير امازيغ. الزيتوط المزور طبون المزور. الزيتوط ما يحكمناش. هذه سي ان ابل دو بجايا لو ماردي لو 23 لو الديرني ماردي ثلاثة اللي فاتت. ومن بعد عمك الشيطان هذا نتاع الزيتوط اللي يحب يشعل النار في الارض امازيغ، اللي يحب يدمر الجيري، نوري لكم واش دار. نكملوا فيها غير بالسلميه ونديروا زلزله في المراديه، زلزله سلميه. نحن الثوره الشعبيه السلميه، هذه الثوره الشعبيه سلميه وستظل سلميه باذن الله. هنا رد قوي من خوتنا في بجايه. بجايه ايضا يتم محاولات كبيره تجري في منطقه قبيل وبجايه خصوصا. بو خوتك الزيتوط ما راهمش في الجزائر، راهم في اليمن. بجايه هنا سكان بجايه احرار بجايه يردوا على هذه. ما كان لا اسلامي لا علماني. قال لك احنا نحبوا نحرروا الجزائر، نحبوا الجزائر، تحرير البلاد. واضافوا في الحقيقه وشعار جديد: ما كان رشاد ما كان الموصاد. هذه حقيقه. رشاد هي قطره في بحر الحراك، بحر الثوره الشعبيه. رشاد هي وسيله مش هدف. شيطنه رشاد هو يهدف الى تغويلها واظهارها بانه غول، حاجه كبيره. بو يا العقرب، ما كان لا رشاد ما كان لا موصاد. كاين رشاد، كاين موصاد، كاين رشاد. المقاومة الرشادية يا زيطوط يا العقرب راهي تدور في الجيري. المقاومة الرشادية إرهابية، باسكو ما كاين لا إسلامي لا موصاد، ولكن كاين الإرهاب الرشد، المقاومة الرشدية. بون اليوم راك تقول يا العقرب كي خرجوا لي جون هذوك ايتيديون في بجاية يقولوا لك جينا وما جابونا الزيتوط ما يحكمناش. انت يا العقرب يا الشيطان درت يعني براتيك كيما يقول لك موفمون مليح مليح، يعني باش يرجعوا اللي جينا هذوك اللي دخلوا. جبت كاش 100 من الناس ولا 150 راني نشوفهم ثما، كل واحد منين جا وجاو لبجايه يقولوا لك لا رشاد لا موصاد، ونا رايحين تضرب زنزله في المراديه. وكي قالوها هما في زنزله في المراديه، بيان سور الشعار نتاعك تبعث كل يوم، هذه 100% نتاعكم كاع الزيتوطيين. وضرب زنزله في المراديه وباش تسقمها مليح قلت زنزله سلميه. كاين زنزله سلميه يا زيتوط عندك، قلت سلمي. دروك رانا في الجمعه 109 على عامين تولي تهضر الجمعه 220.
وراه غير استنى يعطولك مفاتح ما تخافش يا زيتون. Bon يا زيتون toute façon les Kabyles ils sont pas avec toi. Les Chaouis ils sont pas avec toi bien sûr. Ils sont en train de t'attendre dans le virage باش نحولكم عريان يا الارهابيين يا بياعين الدين. حاشا الدين يا نتوما بياعين الدين، نتوما راكم تخمجوا في الدين، راكم ضد الهويه الجزائريه باسكو نتوما ما عندكمش اصل، ما عندكمش هويه يا زيتون. والالجيري il n'est pas loué il n'est pas à vendre. الا عندك ان اكت نوطاريا باش تكري الالجيري ولا تبيع الالجيري وريها انا يا زيتون. لي زراب كيما انتظروك دور دو الالجيري، ديجاجي دو لا تيرا مزيغ لي زراب كيما انت. الحمد لله يا دي تيغر شاوي دولوريس كي تاتون يا زيتون. باسكو الشاويه علاه ما خرجوش الحراك نتاعك يا زيتون. ils savent bien le secret des décennies noires نتاع علي بالحاج. الديمقراطيه كفر نتاع عباس المدني يروح يحرر فلسطين. ما نرجعوش للتهاينات يا زيتون وما نرجعوش لي ديسيني نوار يا زيتون. يا دي كابيل يا دي شاوي كي تاتون يا زيتون. يا لارمي les Kabyles qui sont dans l'armée et le reste des Algériens qu'ils ont compris actuellement maintenant que leur terre est la terre numidienne et la terre de Massinissa, ils vont pas te laisser prendre l'église. ما تبعناش يا زيتون، ما نخرجوش طبونيين وندخلوا زيتوطيين. زيتوطيين مزورين طبون مزور يا زيتون. ونعطيلك لا بروف يا زيتون. Ta réponse c'est la diaspora يا زيتون. Ta réponse c'est la diaspora. Parce qu'en Algérie actuellement avec les Karim Tabou, avec les Boumla, les Bouchachi, etc. etc. راكم تغلطوا vous profitez de la faiblesse de pauvre peuple algérien. Vous profitez de la faiblesse de pauvre peuple algérien parce que مساكن راهم حاصلين. إلا راكم رجال يا الزيتوطيين، إلا راكم رجال يا الزيتوطيين، خرج في لندن يا زيتون تجيب معاك الفيل راك راجل نحولك السروال في لندن. روح لا ريبوبليك نحولك السروال يا زيتون كيما راكم كاع يا صحاب الرشاد. لا بروف في كندا 95% الجزائريين اللي راهم في كندا سون دي كابيل. شوف البيروكي هذاك نتاع عماد نتاع كندا راه يخرج 300 بيرسون من كل السبت يبهدل بالالجيري. 300 بيرسون سور 400,000 ولا 500,000 الجيريان à Montréal et à Ottawa. La preuve, ils ne voulaient pas de زيتون. خرج 2000 بيرسون في لندن يا زيتون. ما تقدرش ميم با تخرج نورمال انت وحدك. باسكو لو كان تخرج اليوم في لندن ينحيو لك السروال لا ديسبورا. روح لفرنسا يا زيتون ولا لباري ولا ليون ولا لمارسي ينحيو لك السروال كاع الزيتوطيين. خرجوا ثم ما عندكمش الاغلبيه في لا ديسبورا يا زيتون. سي سا تا ريبونس سي لا ديسبورا. باسكو actuellement le peuple algérien il est en train de souffrir. Tu peux l'utiliser comme tu veux يا زيتون avec السن نتاعك وبجايه يا زيتون. بجايه سي با اون ريبونس pour les étudiants اللي خرجوا قالوا لك جينا ما جابوناش زيتون ما يحكي لنا. سي با لا ريبونس دو بيجاي دو بيجوت. سي با لو ريبونس سي لا ريبونس دو زيتوطيين اللي راك تبعثهم بجايه اللي راك تبعثهم لا كابيلي اونتيير يا زيتون. بيان سور دون دي فيل actuellement dans des montagnes il y a des كما يقولوا لك يا دي تواليت بيبليك او نون دو العربي زيتون. يا دي تواليت بيبليك او نون دو هشام عبود او نون دو غاني مهدي او نون دو عامر ديزاد يا زيتون. بهدلتوا الجزائر يا زيتون. الشعار نتاعك يا زيتون وصلتوا لالجيري الارض وين تقول دوله ولاد الحرام يسقط النظام
qu'est-ce que ça veut dire ça ما يمشيو الزيتوت الدولة ولاد الحرام؟ مالها الجيري كاع ولاد الحرام، والزيتوطيين ولاد الحلال. انا اليوم نقولها، الزيتوطيين ولاد الحرام ويخرجوا من الجيري من التيرامازير. الزيتوطيين ولاد الحرام، ماشي الدولة ولاد الحرام، نتوما ولاد الحرام. باسكو كاين دي زوم اون الجيري تقدرش تحكم على الدولة. قلناها ونعاودوها. كي طبونيين تاع فرنسا اللي راهم كاع مع طبون اللي يعطولو لي زودر طبون، وكي الزيتوطيين تاع الترك ونتاع القطر. vous allez dégager de la terre amazigh زيتوت. on va pas se baisser les bras, on va pas se taire. يا واحد الشيطان، يا واحد الشيطان، كيما لي بيروكي كاع اللي راهم عندك اليوم. خليه امادي زاد يمشي وحده في باري يحيولو عريان. هشام عبود كيف كيف يحيولو عريان، زيتوت نحيولو عريان، مراد هنا كيف كيف، مخيوبه كيف كيف. باسكو vous êtes venus pour détruire la terre amazigh باش ديروا الشرعيه الاسلاميه. اي مالوروزمون راكم تمسخوا في الاسلام، راكم تكسروا في الاسلام، وما على بالكم واش راه صاير. با ضربوا الجيري، l'Algérie ne peut pas démarrer sans l'identité amazigh. كما قالها مخيوبه لا ديرنيير سومان في لا ريبوبليك. يا با دو كولور en Algérie, يا با دو drapeau en Algérie, يا كان سول drapeau, le drapeau blanc vert rouge. Non زيتوت، l'Algérie il appartient à Amazigh. مخيوبان سي ان كفر كوم توا يا زيتوت، سي ان عقرب كيم فيبر كوم توا يا زيتوت. اليوم الزيتوتيين لو ريبونس دو لا ديسبورا با دي زالجيريان. حنا اللي راهم في الخارج يا زيتوت نبلاو لك الطريق ما توصل لا للجزائر، ما تحكم في الجزائر، ما يحكموا لي كلوشار هذوك تاعك اللي راهم يدوروا في الجزائر، المنافقين كاع اللي وجدت في الجزائر. كيما نقولهم ماشي واحد ماشي زوج، سيرتو لي طروا فيبر هذه كريم طابو بوملا بوشاشي اكسيتيرا. tu peux pas ما تقدرش يا زيتون. on est là pour te combattre يا زيتون. l'Algérie elle n'est pas à louer, elle n'est pas à vendre. on est là pour te battre يا زيتون. باسكو نتوما كيما راكم ما عندكمش روح الوطنيه، وفوزات با دي زالجيريان. واحد اللي يهضر على بلادو يضحك كيما بيروكي هذاك تاع امير دي زاد يهضر على الجيري ويضحك. درتو لالجيري سينما بالشاع دي تياتر، دي تياتر سو ليشال انترناسيونال يا زيتون. باسكو ما عندك فوزات با دي زالجيريان. واحد اللي عنده قلب نتاع الجزائر كيما انا، لامور دو l'Algérie كيهضر على الجيري يزعف يبكي. ولكن نتوما باسكو ماشي بلادكم. كيما البيروكي هذاك نتاع غاني مهدي وين دار لايف على الزيتون الجيري يا عباد ربي باش يوري العار تاع الجزائر بور لو موند اونتيي. سينون لافير تاع الزيت على بالهم كاع الناس في الجيري. راني مهدي ما راش عايش في الجيري باش يدير الكوميدي ما كيما يقول المسرحيات على الجيري. ما تحشموش، ما تحشموش. اون سي بيان زيتوت عندك الارهاب في الحكومه اللي راهم يخدموا معاك، اللي راهم يعطيو لك كاع. واش راك تخرج انت ولا البيروكي هذاك نتاع امير دي زاد؟ على بالنا عندكم في الحكومه، عندنا على بالنا على بالنا كاين لي زافوكا اللي راهم معاك يا زيتوت ارهابيين. وانا نقولها اليوم الشرطي والدركي والارمي vous laissez pas l'Algérie, vous laissez pas l'Algérie, on va battre ces bandits, ces bâtards irhabiens. Parce que le bâtard, le وليد الحرام سي لو ميم يا زيتوت. اليوم نقولوا لها، نقولوا لكم كيما تقول يا زيتوت دولة ولاد الحرام، زيتوتيين ولاد الحرام. نقولوها يا زيتوت. un message pour l'armée et pour la police et pour la gendarmerie. كي تشوفوا واحد زيتوت
في المسيرة يخدم معاه زيتوت ديوه الحبس، باسكو خليوه في الحبس وما تعذبوهش، باسكو كيما يقولوا لك باش ما يخرجش الجبال، باش غدوة ما تبكيش يماه، باسكو يماه ما تقولش وليدي راه جبال في الجبال، باباه ما يقولش وليدي كي الخو العربي زيتوت راه في الجبال، سي المومون تديوهم الحبس كاع اللي راهم يخدموا مع الزيتوت، سي المومون. وانتوما يا لابوليس كي نخرجوا الزيتوت هذو الزيتوتيين الارهابيين على بالنا دي لا سانكيام سومان vous étiez avec le peuple. Dès la cinquième vendredi en Algérie, vous étiez avec le peuple, mes chers police, la gendarmerie et l'armée. Parce que لو كان زيتوت ما دخلش الحراك كنتوا رايحين مع البوبل وعلى بالنا نستعرفوا بكم. خلي الزيتوت يقول يسبوا البوليسية، خلي الزيتوت يجبد انسان تاع البوليسيه. بصح حنا على بالكم واش تكونوا يا لابوليس، على بالنا واش تكونوا يا الجدرميه يا لارمي الجيريان يا الشاويه لي تيغر دولوريس. On va balayer la route à ces criminels de Qatar, à ces criminels de la Turquie, à cette organisation terroriste. الزيتوت اليوم في تونس ديو ميرسي راهم فايقين الرئيس نتاعهم هو ارهابي، باسكو انت كنت مور لا ديستركسيون دو لا تونيزي يا زيتوت. انت كنت الخراب اللي كان دروك في ليبيا يا العقرب اللي ما يحشمش كيما راكم كاع يا زيتوتيين. انا نقولها لكم اليوم، انتوما ولاد الحرام ماشي دولة جزائرية ولاد الحرام، انتوما ولاد الحرام يا زيتوتيين. خلي مساكين اللي راهم يتبعوكم ما على بالهمش في الدنيا وين راهي صدى، راهم ديرين لهم لافاج د سيرفو. هذوك مساكين مسموحين من عندي باسكو ils sont innocents. ولكن اللي دار هذو نتاع الزيتوتيين نتوما ولاد الحرام يا الخبث هذو نتاع الزيتوتيين، ماشي الحكومه تاع الجيري. عندنا فئه في الحكومه فاسده، ما عندناش دوله كاع فاسده، عندنا فئه فاسده يخرجوا الطبونيين اللي راهم معاه ويخرجوا الزيتوتيين. هذه هي بور كونستروير اون نوفال الجيري نوميديان ماسينيسيان، ونرجعوا لاصلنا بكل فيرتي، افيك نوتر فيرتي نرجعوا لاصلنا يا زيتوت. ديجاج دو لا تيرا مزيغ، الا راك راجل يا العقرب يلي ما عندوش اصل، باسكو لو كان جا عندك اصل يا زيتوت ما تكونش جالو، ما تكونش جالو ملي دونتي امازيغ ومن الاصل امازيغ. ربي خلقنا نكونوا اليوم ونكونوا غدوه يا زيتوت. الدين بارئ منكم، الدين بارئ منكم، الدين نتاعكم نتاع تايوان، الدين نتاعكم يا زيتوت نتاع البهدايل، الدين نتاعكم نتاع النفاق، الدين نتاعكم نتاع الذبيحه، الدين نتاعكم نتاع كيما نقول لك دروك نتاع الخماج. الدين نتاعكم يا زيتوت كي تقول ما كانش الارهاب في التسعينات. شكون اللي خلق المحشوشه يا زيتوت؟ حتى المكحله قطعوها العسكر ولا الارهاب اللي خرجوا خليهم عباس المدني يا زيتوت. اليوم يسون كومبليس كي حشاني كي عباس المدني كي علي بالحاج. البارح بارك خرج وليد علي بالحاج الجبل، صافي با لونطون. لو كان ما كانش الارهاب كيفاش يخرجوا وليد علي بالحاج الجبال يا زيتوت؟ تحكموا اليوم العسكر كاع اللي قتل 250,000، تحكم اليوم العسكر اللي قتل 250,000. كاين الارهابيين يا زيتوت. كنتو العباس المدني واللي دار الفيس كانوا يخدموا مع الطبونيين هذو الفاسدين لي جينيرو ولا كانوا يخدموا بيناتهم يا زيتوت. اليوم يا زيتوت تخلصوها غاليه، اون فو باري لا روت باسكو فو زيت كو دي كريمينال ارهابيين وما عندكمش رحمه في قلوبكم. ولا الجيري لا تيرا مازال كبيره عليكم. تا ريبونس سي لا ديسبورا يا زيتوت. الجواب يا زيتوت للجزائريين اللي راهم في الغربه يجاوبوك
يجاوبوك في لندن، في باريس، في كندا، ما عندكش الأغلبية، باسكو حنا اوني ليبر، ما خصنا والو يا زيتوت، حنا نواجهوك يا زيتوت، حنا نحاربوك يا زيتوت. تنميرت نوان نتكفول. بون القبايل توالى مساني مبوط، زيتوت اساكي ميديش كاع 100 العباد الزيتوتيين برا لا كابيلي غادي روحنا بكايس تعقيضان. دونك il faut pas rentrer dans le jeu. نتغرزم ثاقي الزيتوتيين الرشاد البرابن ماشي صحاب بكايس الا ديت فغان زي الزيتوتيين اكو الا زي الزيتوتيين اكو الا يتخلصون ويكي الا دي تروحونا لبكايات الفوطر كوراجو القبال كسات عرب ديزيزوزو باسكو الزيتوتي ميديش كاع 100 نا 200 اشكشمن دونك دي مانيفيستاسيون ديزيزو دي بكايس التران كلش تعرف نيني ستان بييج لارفي زيتوت القبايل اخويت وري اللي زيتوت في لا كابيلي وري اللي زيتوت زي بكايس وري اللي زيتوت دي هيزوزو انت لا ديش كان لي بيروكيا كيا كوينس الا خدمت زيتوت الا نيديش كاع سيزوزو. دونك القبايل ميفيفو دو سو زيتوت الشيطان ils veulent بغانا داغ نويكي غا القبايل اللي ربرابنا كيا ماكش كريم طابو كشتي يا محسن بن عباس سادا وسولا كابيلي اكون يد الحق بيانطو اكون طرس كارول